السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم أدرار فيزيك. في الفيديو هذا إن شاء الله سنقوم بتصحيح الامتحان الموحد المحلي لمادة الفيزياء والكيمياء للسنة الثالثة إعدادي. دونك هذا الامتحان خاص بدورة يناير 2020 اللي قمنا بإعداده في الثانوية الإعدادية الزمخشرية متواجدة بمديرية طنجة أصيلة. دونك بداية هذا النموذج الأول ديال دورة يناير 2020. نماذج أخرى غنخليها لكم في أسفل ديال هذا الفيديو. كذلك المزيد من النماذج غتلقاوها على الموقع التالي adraphysique.com. إذا نبداو مع التمرين الأول. السؤال الأول يقول املأ الفراغ بما يناسب من الكلمات التالية. دونك الصدى، كاتيون، التآكل، الزجاجية، الفلزية، ثم أنيون، الألومين، ثم النواة. الجملة الأولى المواد قابلة للكسر وعازلة للكهرباء. إذا المواد اللي هي قابلة للكسر وعازلة للكهرباء هي المواد الزجاجية، إذا هي اللي قابلة للكسر. ثم أما المواد فهي موصلة جيدة للكهرباء والحرارة. دونك المواد اللي هي موصلة جيدة للكهرباء والحرارة هي المواد الفلزية. الجملة الثانية عندما تفقد الذرة إلكترونا تصبح أيونا موجبا يسمى كاتيون. إذا الأيون الموجب هو الكاتيون. وعندما تكتسب إلكترونا تصبح أيونا سالبا يسمى أنيون. دونك الأيون السالب هو الأنيون، كيتسمى الأنيون. آخر جملة عبارة عن طبقة سطحية رقيقة غير منفذة للهواء وبالتالي تحمي فلز الألومنيوم منه. دونك عندنا هنا جوج اقتراحات، واش الصدى ولا الألومين؟ إذا بطبيعة الحال الألومين. علاش الألومين وماشي الصدى؟ لأن هنا عندنا تحمي فلز الألومنيوم، ثم كذلك عبارة عن طبقة سطحية غير منفذة للهواء، في حين أن الصدى فهو طبقة منفذة للهواء. إذا تحمي فلز الألومنيوم من التآكل. إذا تحمي فلز الألومنيوم من التآكل. السؤال الاثنين يقول أجب بصحيح أو خطأ. الجملة الأولى الماء المالح يسرع تأكسد الحديد. إذا بطبيعة الحال هذا الاقتراح هذا فهو صحيح. كتعرفوا بأن العوامل المؤدية إلى تكون الصدى هي الماء والهواء، أو لا كنجمعوهم في كلمة واحدة وكنسميهم الهواء الرطب. ولكن كذلك كما شفنا في التجربه بان الماء المالح كيسرع من عمليه تكون الصدى، يعني ذاك الانبوب اللي كان فيه الماء مالح كتكون فيه الصدى بكثره. هذا الشيء اللي كيطرى مثلا بالنسبه للمنازل اللي كتواجد بالقرب من البحر، كتلقى بان ذاك الشبابيك ديالها والابواب ديالها كتكون فيها نسبه ديال الصدى كبيره. علاش؟ بسبب ان ذاك الماء المالح كيسرع من ذيك العمليه ديال تكون الصدى، تاكسد الحديد بمعنى تعرضه للصدى. الجملة الثانية ينتج عن احتراق متعدد كلورور الفينيل بي في سي غاز كلورور الهيدروجين. إذا بطبيعة الحال هذه الجملة كذلك فهي صحيحة. باش تعقلوا على هذه الجملة لاحظوا معايا هنا كلورور، إذا كلورور الفينيل كلورور الهيدروجين بجوج بهم فيهم الكلور. الجملة الثالثة يمكن محلول الصودا من الكشف عن أيونات الكلور سي الناقص. إذا بطبيعة الحال هذه الجملة خاطئة، لأن محلول الصودا فهو كيكشف على الأيونات الموجبة، ماشي كلهم بطبيعة الحال، يعني الأيونات الموجبة اللي شفناها في الدرس، في حين أن أيونات الكلور كنكشفوا عليها بمحلول نترات الفضة. آخر جملة عدد إلكترونات الذرة يساوي عدد إلكترونات الأيون. إذا بطبيعة الحال هذه الجملة فهي كذلك خاطئة، لأن الذرة باش كتحول الأيون إما كتفقد أو لا كتكتسب إلكترونات. بما أنها كتفقد ولا كتكتسب يعني أن العدد كيتغير، إذا ما يمكنش يكون العدد ديال الإلكترونات ديال الذرة هو نفسه عدد الإلكترونات ديال الأيون. دونك نمشيو للسؤال الموالي. يقول صف بسهم كل عنصر من المجموعة ألف بما يناسبه من المجموعة باء. دونك بالنسبة للمجموعة ألف عندنا ثلاثة الاقتراحات، المجموعة باء عندنا أربعة. إذا دائما كيكون واحد العنصر مشوش سواء هنا في صل بخط أو لا كذلك في إملاء الفراغ. الجملة الأولى يؤثر حمض الكلوريدريك على، واش الألومنيوم والزنك ولا يؤثر على الحديد والنحاس، أو لا الألومنيوم والحديد والزنك ولا يؤثر على النحاس. دونك هنا بالنسبة للحمض الكلوريدريك فهو عبارة عن محلول حمضي، وبصفة عامة كما شفنا في الدرس فالمحاليل الحمضية كلها تتفاعل مع الألومنيوم والحديد والزنك ولا تتفاعل مع النحاس. الجملة الثانية معادلة تكون الصدى هي. دونك هنا بالنسبة للمعادلة كاينة هنا واحد ثلاثة ما رديتش ليها البال، جوج اف وجوج وثلاثة. دونك بالنسبة للمعادلة ديال تكون الصدى كاينة معادلة وحدة هنا في هذه الاقتراحات وبالتالي هي هذه. إذا 4 اف زائد 3 أو 2 جوج اف وجوج وثلاثة. آخر جملة يقاس بي اش محلول مائي باستعمال. إذا بطبيعة الحال باستعمال جهاز بي اش متر أو ورق بي اش. إذا هادو هما الإجابات ديال صل بخط. الاقتراح الأول هو العنصر المشوش هنا. دونك نمشيو للسؤال الموالي. السؤال 4 يقول ضع علامة أمام الإجابة الصحيحة. السؤال الجملة الأولى المادة البلاستيكية التي لا تطفو في الماء العذب، يعني ما كتبقاش فوق الماء العذب ولا في الماء المالح، ما كتبقاش فوق الماء المالح وتتقلص في الماء المغلي هي.
متعدد الايثيلين تريفتالات، متعدد السيتيرين، متعدد كلورالفينيل. اذا بطبيعه الحال الاقتراح الصحيح هو متعدد الايثيلين تريفتالات. بالنسبه لمتعدد السيتيرين فهو يطفو فوق الماء المالح. متعدد كلورالفينيل حتى هو ما كيطفوش فوق منهم بجوج، ولكن هو كيتميز بلون اخضر عند احتراقه. اذا الجواب الصحيح هنا هو متعدد الايثيلين تريفتالات. الجمله الثانيه: المحاليل الحمضية لها قيمة pH تساوي 7، أصغر من 7، أكبر من 7. إذا المحاليل الحمضية بطبيعة الحال كنعرفوا بأن عندها pH أصغر من 7. السؤال 5 يقول: أتمم الجدول التالي بوضع العلامة X في الخانة المناسبة. دونك عندنا هنا 4 ديال الأيونات. الخانة الأولى أيون وحيد الذرة، أيون متعدد الذرة. دائما باش تعرفوا واش أحادي ولا متعدد كتشوفوا لتحت. إلا خدينا مثلا هنا كابلوس أيون البوتاسيوم، إلا شفتوا هنا لتحت ما كاين حتى رقم، يعني كاين واحد، إذا كاين ذرة واحدة، وبالتالي فهو أحادي الذرة. إذا هذا أحادي الذرة. بالنسبه لاس او 4 جوج ناقص، لاحظوا معايا هنا كاينه وحده ديال اس او 4 ديال الاكسجين، يعني 5 ديال الذرات. اذا واش احادي الذره هذا؟ لا، بطبيعه الحال متعدد الذرات. كنشوفوا لتحت ما كنشوفوش الفوق في العدد ديال في عدد الشحنات. ثم بالنسبه لاي 3 زائد نفس الشيء، الا شفتوا هنا لتحت ما كاين حتى رقم، يعني واحد. الحرف الاول كبير والثاني صغير، يعني ذره، وبالتالي فهو احادي الذره. اخر مثال كتلاحظوا ان الحرف الاول كبير الهيدروجين، الحرف الثاني كذلك كبير الكربون، والحرف الثالث كذلك كبير الاكسجين. يعني عندي 3 ديال الانواع ديال الذرات، وفي الاكسجين كاينه 3 ديال الذرات، يعني عندي 3 4 5 ديال الذرات، وبالتالي فهو متعدد الذرات. اذا هذا متعدد الذرات. دونك نمروا للتمرين الثاني. التمرين الثاني يقول: الجزء أ: البنزين سائل عديم اللون اكتشف من طرف العالم الإنجليزي مايكل فاراداي سنة 1825 ميلادية، وله العديد من الاستخدامات كصناعة الأدوية والمطاط الصناعي. إذا هذا البنزين كيتستعمل في مجموعة من الأشياء. الصيغة الكيميائية للبنزين هي C6H6. هذه هي الصيغة ديالو. السؤال الأول يقول: ما نوع الذرات التي يتكون منها البنزين؟ غنشوفوا هنا في الصيغة فيها سي شنو هي الكربون، وفيها اش اللي هي الهيدروجين. اذا نوع الذرات هي الكربون. اذا الكربون سي، والهيدروجين اش. الكربون سي والهيدروجين اش. فوالا. السؤال الاثنين يقول: هل البنزين ماده عضويه؟ علي جوابك. اذا كما شفنا في الدرس باش يكون ماده عضويه خصو يكون يحتوي على ذرات الكربون والهيدروجين. اذا بما ان عندنا السي و اش اذا فهو ماده عضويه. اذا غادي نكتبوا هنا البنزين ماده عضويه. اذا ماده عضويه. علاش؟ لانه يتكون اساسا من ذرات الكربون والهيدروجين. من ذرات الكربون والهيدروجين. فوالا. دونك الكربون كنرمزوا ليه بالسي والهيدروجين اش. اذا بما انه فيه السي واش اذا فهو ماده عضويه. السؤال الثالث يقول: اذكر نواتج احتراق البنزين في كميه كافيه من ثاني الاكسجين. يعني الا حرقنا هذا البنزين في كميه وافره ديال ثاني الاكسجين. اذا بطبيعه الحال بما انه ماده عضويه اذا غنجيو جوج ديال الاجسام اللي هي بخار الماء او قطرات ديال الماء. بخار الماء الصيغه الكيميائيه ديالو هي H2O H2O، وكذلك غنتج غاز ثنائي اكسيد الكربون ثنائي. اذا ثنائي اكسيد الكربون اللي الصيغه ديالو هي CO2. دونك هاد النواتج كتدل على ان هذا البنزين فيه ذرات الهيدروجين وفيه ذرات الكربون. اذا نمشيو للجزء ب. الجزء ب يقول: يتضمن الجدول أسفله المحاليل المائية التالية. إذا هذا الجدول هذا كيحتوي على محلول حمض الكلوريدريك أو لا محلول كلور الهيدروجين، الماء الخالص، محلول هيدروكسيد الصوديوم أو لا محلول الصودا. إذا هذا هيدروكسيد الصوديوم أيضا كيتسمى محلول الصودا اختصارا. دونك عندنا محلول المائي S1 S2 S3. الخانة الثانية قيمة pH. السؤال الأول يقول: اعتمادا على الجدول الأعلى حدد اسم وصنف كل محلول. إذا مطلوب منا هنا المحلول S1 نحددو شكون هو، واش حمض الكلوريدريك ولا الماء الخالص ولا محلول هيدروكسيد الصوديوم، ثم الصنف ديالو واش حمضي ولا قاعدي ولا محايد. دونك بالنسبه للاس واحد لاحظوا معايا بي اش ديالو 13.5 يعني قاعدي، وكتعرفوا بان في هاد الثلاثه هذا اللي قاعدي فيهم هو محلول الصودا. اذا المحلول اس واحد هو محلول الصودا اختصارا او لا هيدروكسيد الصوديوم.
اذا هذا الشيء شفناه في الدرس، قلنا بان محلول الصودا فهو محلول قاعدي. واصلا جميع التجارب بالنسبه للمحاليل القاعديه استعملنا فيهم هذا هيدروكسيد الصوديوم. الوغ بالنسبه للصنف ديالو فهو قاعدي. اذا قاعدي، علاش قاعدي؟ لان بي اش ديالو اكبر من 7. اذا بي اش ديالو مالها اكبر من 7 كتساوي 13.5. المحلول اس جوج، اس جوج لاحظوا بي اش ديالو هي 1.3 يعني حمضي. وشوفوا هذا المحلول الاول باش كيبدا حمض، اذا حمضي حمض. اذا المحلول الثاني هو حمض الكلوريدريك، حمض الكلوريدريك، الكلوريدريك او لا محلول كلور الهيدروجين فحال فحال. اذا صنفه حمضي، صنفه حمضي لان بي اش ديالو اصغر من 7. ثم اخيرا المحلول اس 3 اسمه، المحلول اس 3 لاحظوا بي اش ديالو كيساوي 7 يعني محايد. اذا شكون هو اللي محايد؟ هو الماء الخالص، وهذا الشيء كاملين كتعرفوه. اذا الماء الخالص دونك هذا محايد. علاش؟ لان بي اش ديالو يساوي 7. بالمناسبه ما نطلبش منك تعدل الجواب، ماشي بالضروره تكتب بي اش اكبر من 7 اقل من 7، نطلب منك غير الصنف ديالو فقط. السؤال الاثنين يقول نضيف كميه من المحلول اس واحد الى الماء الخالص، ما اسم هذه العمليه؟ خدينا هذا المحلول اس واحد اللي هو محلول الصودا زدنا على الماء. اذا شنو هي الاسم ديال هذه العمليه؟ هي عمليه التخفيف. اذا عمليه التخفيف، دونك زدنا على الماء باش نديروا عمليه التخفيف. فوالا. الجزء الفقرة الموالية نصب قليلا من حمض الكلوريدريك في أنبوب اختبار يحتوي على مسحوق الزنك. إذا خدينا واحد أنبوب اختبار فيه الزنك زدنا على حمض الكلوريدريك، فنلاحظ تصاعد غاز يحدث الفرقعة عند تقريب عود ثقب مشتعل من فوهة الأنبوب. إذا لاحظنا تصاعد واحد الغاز اللي كيدير الفرقعة ملي كنقربوا منه عود ثقب. وتكون محلول عديم اللون اس، تكون لنا في الاخر واحد المحلول اللي ما عندوش لون. السؤال 3 يقول ما اسم الغاز الناتج عن هذا التفاعل؟ إذا الغاز الناتج هو غاز ثنائي الهيدروجين، ثنائي الهيدروجين، ثنائي الهيدروجين. دونك بالنسبه لهذا الغاز ثنائي الهيدروجين الصيغه ديالو هي H2. السؤال الرابع يقول اكتب المعادله الكيميائيه المبسطه لتفاعل الزنك مع حمض الكلوريدريك. اذا بالنسبه للزنك كنرمزو ليه بزد ان. دونك المعادله المبسطه ديال حمض الكلوريدريك كيتفاعل مع اش زائد السائل الناقص ما كنكتبوش. علاش؟ لانه لا يساهم في التفاعل. النواتج كينتج لنا غاز ثنائي الهيدروجين H2، ثم ان هذا الفلز ديال الزنك يتحول الى ايونات الزنك زد ان جوج زائد، ثم اخيرا باش كنوازنوا المعادله كنجيو وحده اش بلس كنديروا جوج. علاش؟ لان عندنا في النواتج جوج ذرات ديال الهيدروجين، اذا باش يكونوا قد كنزيدوا جوج ايضا في هذه الجهه هذه. الفقره المواليه اذا علمت ان المحلول اس يحتوي على ايونات الزنك زد ان جوج زائد، اذا ذاك المحلول اس فيه ايونات الزنك زد ان جوج زائد، وان العدد الذري لذرات الزنك هو زد يساوي 30. اذا العدد الذري ديال ذرات الزنك هو 30. السؤال 5 يقول حدد شحنة نواة ذرة الزنك بدلالة دائما في هذه الفقرة ديال الذرات والأيونات دائما قرا السؤال مزيان. شحنة نواة الذرة، النواة ديال الذرة. إذا القاعدة اللي شفنا في الدرس قلنا كنديروا زائد زد او. علاش؟ لأن النواة موجبة. إذا غنعوض زد بالقيمة ديالها 30 وبالتالي غادي نكتبوا زائد 30 او. السؤال 2 السؤال 6 يقول حدد شحنة إلكترونات الأيون، ماشي الذرة، الأيون. كون قال لنا إلكترونات الذرة كنا غنديروا ناقص 30 أو لأننا كنطبقوا القاعدة ناقص زد أو، ولكن هنا راه قال لنا الأيون وراه مسطر عليها هنا. إذا خصنا أولا نعرفوا عدد الإلكترونات ديال الأيون. حنا كنعرفوا بأن العدد الذري ديال الزنك كنرمزوا ليه بزد. شنو وقع لهاد الذرة ديال الزنك؟ شوفوا هنا جوج زائد. شنو معنى ديال زائد؟ فقدات. شحال فقدات؟ جوج. فقدات يعني ناقص جوج. دونك ملي نقصت جوج زد شحال هو 30. اذا 30 ناقص جوج هي شحال؟ هي 28. اذا عدد الالكترونات ديال هذا الايون هو 28. عاد دابا غنجيو نحددوا الشحنه ديالو. اذا الشحنه ديال الالكترونات سالبه، اذا غندير ناقص 28 او. اذا هذه هي شحنه الالكترونات ديال الايون الزنك. اذا دائما قرا السؤال وما تسرعش. السؤال 7 يقول اقترح طريقة تجريبية للكشف عن أيونات الزنك زد ان دو بلس المتواجدة في المحلول اس. إذا بغينا نكشفوا على دوك الأيونات ديال الزنك، بغينا نعرفوا واش كاينين. شنو غادي نديروا؟ غنزيدوا محلول الصودا. إذا إضافة قطرات من محلول الصودا، إضافة قطرات من محلول الصودا إلى المحلول اس. إذا غنزيدو قطرات من محلول الصودا إلى محلول اس، لذاك المحلول اللي كيحتوي على أيونات الزنك.
السؤال 8 يقول ما لون الراسب الناتج في هذه الحالة؟ إذا بما أن ذاك المحلول كيحتوي على أيونات الزنك زد اندوبليس، وبالتالي لون الراسب في هذه الحالة هو أبيض هلامي. إذا لون الراسب هو أبيض هلامي، هذه هي النتيجة اللي نحصل عليه. أبيض هلامي يعني أبيض لزج، هذا هو المعنى ديالو. السؤال المول يقول للكشف عن الايونات السالبه المتواجده في المحلول اس نضيف قطرات من محلول نترات الفضه. اذا باش نعرفوا الايون السالب الموجود في المحلول اس زدنا محلول نترات الفضه، فيتكون راسب ابيض يسود تحت تاثير الضوء. السؤال 9 يقول ما اسم الراسب المتكون؟ اذا هذا الراسب الابيض الذي يسود تحت تاثير الضوء يسمى بكلور الفضه. كلور الفضه هذا هو الاسم ديالو. فوالا هنا مطلوب منا غير الاسم، ما مطلوبش منا الصيغه ديالو، ولكن الصيغه غير غادي نزيدها، ما مطلوبش في السؤال HgCl. دابا السؤال مطلوب منه غير الاسم. اخر سؤال، السؤال 10 يقول اكتب معادله هذا الترسب. اذا بالنسبه للمعادله ديال هذا الترسب كيتفاعل Hg زائد Cl ناقص الناتج هو كلور الفضة، هو HgCl. إذا هذا هو الراسب الذي سيتكون. إذا هذه هي المعادلة ديال هذا الترسب هذا. نمشيو للتمرين الثالث، الوضعية. دونك بالنسبة لهذا التمرين الثالث عندنا خلال حصة الأعمال التطبيقية لمادة الفيزياء والكيمياء أحضرت حفصة 3 صفائح معدنية متساوية الأبعاد، هما عندنا هنا في الصورة، فبدت عاجزة عن التمييز بينها، يعني ما قدرتش تفرق بيناتهم، علما ان هذه الصفائح هي النحاس والحديد والالومنيوم. اذا هاد 3 ديال الصفائح، وحده ديال النحاس وحده ديال الالومنيوم وحده ديال الحديد. فتدخلت رميساء قائلة يمكن التمييز بين هذه الصفائح باستعمال محلول الصودا فقط. اذا الرميساء قالت ودي بانه ممكن نفرقوا بين هاد 3 ديال الصفائح باستعمال محلول الصودا فقط. أما آية فتساءلت عن سبب وجود بقع بنية على إحدى هذه الصفائح. إذا آية طرحت سؤال علاش ظهروا بقع بنية غير على واحد الصفيحة. أثار انتباهك هذا النقاش فتدخلت لتوضيح الأمر. إذا كنعتقد بأن النص ديال التمرين واضح. بالمناسبة بالنسبة لهاد التلميذتين حفصة ورميساء وآية، هادو 3 ديال التلاميذ اللي حصلوا على 3 ديال التلميذات عفوا اللي حصلوا على 20 في المعدل العام ديال الفيزياء ديال المراقبة مستمرة. إذا هذا كتكريم لهم، سجلنا الأسماء ديالهم في هذا الامتحان. السؤال الأول يقول ما رأيك في اقتراح رميساء معلنا جوابك؟ دونك رميساء قالت ودي بأنه باش نفرقوا بين هاد الصفائح بثلاثة باش نميزوا بيناتهم، قالت باننا غنستعملوا غير محلول الصودا، يعني غادي نجيبوا هاد الصفائح غنزيدوا عليهم محلول الصودا وغنتمكنوا من معرفه كل صفيحه. اذا في نظرك واش هذا الاقتراح صحيح؟ اذا بطبيعه الحال هذا اقتراح خاطئ. علاش الاقتراح خاطئ؟ لاننا الا خدينا هاد الصفائح وزدنا عليهم محلول الصودا، محلول الصودا مع من كيتفاعل فقط مع الالومنيوم. يعني يلا غادي تعرف الالومنيوم الا خديت هاد الصفائح زدت عليهم محلول الصودا، يلا وحده غيوقع فيها التفاعل غتعرفها هي الالومنيوم، جوج اخرين ما يوقعش فيهم التفاعل، وبالتالي ما يمكنش تفرق بيناتهم. علاش؟ لان ما وقعش فيهم التفاعل. اذا الاقتراح ديال رميساء فهو اقتراح خاطئ. اذا هنا الجواب على السؤال اقتراح خاطئ. اذا اقتراح خاطئ، خصنا نعليو الجواب. التعليل ديال الجواب غتكتب لان محلول الصودا يتفاعل مع فلز الزنك فقط، وبالتالي اذا كيتفاعل غير مع الزنك، ما كيتفاعلش مع كيتفاعل مع فلز الالومنيوم عفوا فقط، ماشي الزنك هنا عفوا، فلز الالومنيوم هو اللي عندنا هنا في الاقتراحات، مع فلز الالومنيوم فقط. اذا مع فلز الالومنيوم فقط، وبالتالي لن تستطيع تمييز الصفيحتين المتبقيتين، تمييز الصفيحتين المتبقيتين. اذا هذا هو الجواب على السؤال. اذا ما يمكنش نستعملوا محلول الصودا، علاش؟ حيت غير غيتفاعل مع الالومنيوم بوحدو. اذا يلا غتعرف الالومنيوم، ولكن النحاس والحديد ما غتعرفهمش بهذه الطريقه. اذا خصنا شي حل اخر.
السؤال الاثنين يقول اقترح على حفصة تجربة بسيطة تمكنه من التمييز بين هذه الصفائح. مطلوب منك تقول لحفصة كيفاش غدير تفرق بيناتهم، كيفاش دير تعرف فين هي النحاس، فين هي الحديد، فين هي الالومنيوم. هو في الحقيقة كاينين بزاف ديال الطرق، ولكن هنا في السؤال الا رديتوا بالكم هنا كاينه تجربة بسيطة، يعني ما تعقدش الامور، يعني جاوب بطريقة اسهل. عموما الاقتراحات كلها تعتبر صحيحة. دونك الاقتراح الاول كتلاحظوا بان هذه الصفيحتين وحده عندها لون مميز، هي هذه عندها واحد اللون مميز اللي هو احمر اجوري. شنو اللي كتعرفوا نتوما عنده لون احمر اجوري؟ هو النحاس. اذا الصفيحه اللي عندها لون احمر اجوري هي النحاس. دونك هنا بطبيعه الحال في الامتحان ما غاديش يبان لك اللون، ولكن راه مكتوبه بان وحده منها هي النحاس. اذا اول حاجه غتقوم بملاحظه اللون، الصفيحه ذات لون احمر اجوري هي النحاس، هي الاولى عرفتها. شنو اللي بقاو ليها؟ بقاو ليها جوج، بقات ليها وحده ديال الحديد وحده ديال الالومنيوم. اذا شنو اللي غدير؟ غتجيب المغناطيس، وغتقربوا من هذه الصفائح. الصفيحه اللي غتنجذب الى المغناطيس شكون هي؟ هي الحديد. اذا عرفت النحاس بلون احمر اجوري، عرفت الحديد بالمغناطيس، اذا هذيك اللي بقات شكون هي؟ هي الالومنيوم بطبيعه الحال، وهي فرقت بيناتهم. هذه الطريقه الاولى، وهي اللي مطلوبه، يعني طريقه مبسطه. الحل الاخر شكون هو؟ الحل الاخر هو غتاخذ هاد الصفائح بثلاثه وغتزيد عليهم محلول حمض الكلويدريك الماء القطع. ملي غتزيد عليهم حمض الكلويدريك غيوقع التفاعل في جوج ديال الصفائح، وحده ما يوقعش فيها التفاعل. هذيك اللي ما يوقعش فيها التفاعل هي النحاس. علاش؟ لان النحاس لا يتفاعل مع حمض الكلويدريك. اذا ها هي عرفنا وحده. بالنسبه للحديد والالومنيوم غيوقع فيهم التفاعل. غتقول لي كيفاش غنفرقوا بيناتهم؟ غنفرقوا بيناتهم لان الحديد ملي كيتفاعل مع حمض الكلويدريك كيتكون محلول ذو لون اخضر فاتح. اذا ذاك المحلول اللي غيكون عنده اخضر هو الحديد. واذا هذيك اللي بقات شكون اللي غادي تكون؟ هي الالومنيوم. اذا هادو هما جوج ديال الطرق اللي ممكن تفرقوا بيناتهم. الجواب اللي كتبتي الجواب يعتبر صحيح. اذا حنا غادي نكتبوا الطريقه المبسطه. دونك هنا اقترح على حفصة ملاحظة لون كل صفيحة. هذه أول حاجة. إذا الصفيحة ذات اللون أو ذات اللون الأحمر الأجوري. هي دونك شكون هي اللي عندها لون أحمر أجوري؟ هي النحاس. إذا هذه المرحلة الأولى. المرحلة الثانية غتقرب المغناطيس من هذه الصفائح. إذا ثم تقوم بتقريب المغناطيس من الصفيحتين المتبقيتين. دونك ملي غتقرب المغناطيس من هاد الصفيحتين المتبقيتين وحده منهم غتجبد. علاش؟ لان الحديد كيجبد المغناطيس. اذا الصفيحه التي ستنجذب إليه هي الحديد. والصفيحة المتبقية هي النحاس، هي الألومنيوم عفوا. والصفيحة المتبقية هي الألومنيوم. اذا هذا اقتراح. كاين اقتراح ثاني، كاين فيكم اللي ما يقولش المغناطيس، غيقول مثلا غيشد ديك الحديد والالومنيوم غيقارن الكتله ديالهم. حنا راه الا شفتوا هنا راه قلت لكم بان عندنا نفس الابعاد، يعني عندنا نفس الطول ونفس العرض، وبالتالي غيقارن الكتله ديالهم. وحده فيهم غيلقاها خفيفه. شكون هي الخفيفه؟ هي الالومنيوم. وهذيك اللي ثقيله هي الحديد. اذا هذو الاقتراحات كلها تعتبر صحيحه. المهم هو انك تفرق بيناتهم. آخر سؤال: قدم تفسيرا لآية حول تكون بقع بنية على إحدى الصفائح. إلا لاحظتوا هنا واحد الصفيحة فيها بقع بنية. إذا البقع البنية على من كتكون على الحديد. علاش؟ لأن الحديد عندما يتفاعل مع الهواء الرطب تتكون عليه طبقة مسامية منفذة للهواء اللي اللون ديالها بني، واللي هي كنسميوها الصدى. إذا التفسير هنا غادي نكتبوا الصفيحة. التي تكونت عليها بقع بنية. الصفحة التي تكونت عليها بقع بنية هي الحديد. هو اللي تكون عليه البقع البنية. علاش؟ لأنه
لأنه عندما يتفاعل عندما يتفاعل مع الهواء الرطب تتكون عليه طبقة بنية اللون. وهذه الطبقة اللي هي بنية اللون فهي مسامية، طبقة بنية اللون مسامية وقابلة للتفتيت، يعني هشة، تسمى الصدأ. هذه الطبقة تسمى الصدأ. إذا هذا هو تفسير او الجواب ديال هذا السؤال. بطبيعه الحال انت ما نطلبش منك تكتب هذا الشيء اللي كتبت انا. اللي مهم هنا غادي تقول ودي بان ديك الصفيحه راه ديال الحديد، والحديد عندما يتعرض للهواء الرطب تتكون عليه طبقه بنيه اللي هي الصدى. هذا هو الجواب على السؤال. اذا كانت هذه النهايه ديال هذا الامتحان، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه. بطبيعه الحال اللي عندكم اي سؤال ولا استفسار ما تنساوش تخليو لي في التعليقات اسفل الفيديو هذا. نماذج امتحانات اخرى تلقاوها في اسفل ديال الفيديو. كنتمنى لكم التوفيق. دمتم في امان الله وحفظه.